باش تصيفطوا في الاسم. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي درتو مزيانين؟ حنا دابا في هاد البلاصة وجده، السوق ديال وجده، بلاتي نشوف السمية. انا دابا راني في سوق طنجه، سوق مليليه، غزال تبارك الله، السوق عامر. المهم هذه غير البداية ديال الفيديو وغنكمل معكم ان شاء الله. داكشي غزال، وسميتو القناة ديالي ولات سميتها يوميات فوزيه، لحقاش شحال من واحد كيقول لي ديك يوميات فوزيه وحده كتجينا طويلة بزاف، وحيدتها وخليت غير يوميات فوزيه. هادشي اللي كاين اخوتي العزاز. ها نتوما شوفوا معنا سوق طنجه. ماما شحال فيها ماما؟ هذا بقى وي صور هادي عرض لك. وي هاكي ديريها تما، هاكي ديريها تما تما. خوتي العزاز، من بعد ما مشينا للسوق ديال طنجه راه صورت معاكم، ومشينا تقدينا داكشي اللي خاصنا وجينا مشينا. المهم تعشينا، مشينا هذا ما صورتش داكشي كامل، ومشينا للدار. دابا جينا للحدود ديال الجزائر. بغيت نصور لكم الصراحة ولكن ممنوع تصور، ماشي الحدود ديال اللي في سميتها اللي في السعيديه، هذه الحدود اللي في وجده ملي كيدخلوا الناس جوج بغال، الحدود ديال جوج بغال. يعني الله توصلت لهاد البلاصة هادي، عرفتو بعيدة يا خوتي على وجده، وهذه هي البلاصة ملي كيدخلوا. ولكن الصراحة بغيت نصور لكم ولكن ممنوع، ممنوع التصوير. داكشي علاش صورت لكم. ها نتوما يا خوتي، اختي مليكة هي معايا، ها هي مسكينه اللي جابتني، اختي مليكة هي اللي جابتني. خلاص اختي مليكة مرحبا بك. شكرا حبيبه ديالي. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. ايوا دابا راه حنا في la frontière نتاع الجزائر، جوج بغال. جوج بغال. حنا جبت فوزيه تشوف هذا المنظر هذا قبل ما تمشي ان شاء الله لفاس. ايوا وجبتها تشوف هاد المناظر هادو شوية هنايا باش تعرف فين كاين الحدود، وحوس بها شوية لوجده، شوية السعيديه، وخليت فين مشيت. المهم درنا علاش قدينا، وريت هذاك الشيء علاش قديت. المهم هادي هي. المهم شي بلايص بعدا ما عمري كنت ناوية غنوصل لهم، توصلت ليهم معاك وهنا خدتك اختي مليكة، وشكرا لك بزاف. بعدا فوجت في هذا الصيف هذا، ما خليت الصراحة فين مشيت، ما كانتش على البال، ولكن مشيت للبحر، مشيت ما خليت فين مشيت. الحمد لله يا ربي، حمدتك وشكرتك. وهنا خطيكم علينا المتتبعين ديالنا العزازين، وراكم عزاز وغاليين. واختي مليكة راه هي اكثر من الاخت ديالي، راها عزيزه وغاليه بلا حتى شي حاجة، يعني واخا غير هكذا هضره في التليفون، وهذه راها اختي وعزيزه عليا. يعني راه كما كيقولوا راه كنديروا في هذا اليوتيوب هذا راه درنا خواتاتنا ودرنا عائلة وحده اخرى، وهذا عليه خطكم علينا. هذا ما ربحنا من هذا اليوتيوب الاصدقاء الاخوة والاخوات، والحمد لله نشكر الله اللي عرفنا هذا اليوتيوب، عرفنا على ناس زينين، ناس زينين وناس الله يعمرها سلعه. المهم كاع القلاليش الله يعمرها سلعه. وتحياتي للقلاليش كاملين، تحياتي للقلاليش، والتحيه للاخت رتيبه. كنقول ورتيبه حتى هي مسكينه، واحد التحية الاخت رتيبه من الحدود الجزائرية، جوج بغال، جوج بغال حتى لعندك الكازا ان شاء الله، حتى لعندك الدار البيضاء. وكنسلم عليك حبيبه ديالي، وكنقول لك بوسه كبيرة، بوسه كبيرة لك، توحشتك بزاف. الحمد لله. معليش، وانا ان شاء الله، وانا راني قطعت غنمشي غدا ان شاء الله. والله العظيم اخوتي العزاز ما سخيتش، واختي مليكة وهي عاوتاني ما سخاتش بيا. ولكن ما عندنا ما نديرو، الحمد لله هذه هي الحياة. هي مسكينه راه غتمشي من هنا على الناظور، وانا غنهبط غدا ان شاء الله بحالاتي. يعني شنو غدا الخميس ان شاء الله غنهبط الخميس بحالاتي لفاس، باش هي الجمعة ان شاء الله غتمشي. الله يديها على خير ويديها على خير ويجيبها على خير ان شاء الله يا ربي العام الجاي. وهذا الشيء اللي كاين اخوتي العزاز، وخليكم معنا اختي مليكة. اختي مليكة مسكينه راه ايوا واش غنقول لكم، لا اله الا الله. يعني بنادم فاش كيجي فرحان وهذا، ولكن فاش الصراحة كيبغي بنادم يتفارق وهذا كتجي صعيبة شوية والله العظيم اخوتي العزاز. ايوا الحمد لله، اللهم لك الحمد. بعدا سين اهم حاجة شنو هي؟ تساريت، ما خليت فين مشيت، وبزاف ديال الحوايج يعني بزاف اللي ما صورت لكمش. يعني ماشي فين مشيت غنصور وهذا، كنصور غير لقطات. راه مشيت لشي بلايص اخوتي العزاز راه ما عمري بصراحة مشيت لهم، وعمري ما كنت ناوية غنوصل لدوك البلايص. توصلت لهم مع اختي مليكة الوجديه الله يخطيها، وكنشكرها بزاف بزاف، الله يخلي لها وليداتها ويخلي لها صحيحتها ومولا دارها. وهذا الشيء اللي كان اخوتي العزاز، وخليكم معنا تكمل معكم الفيديو ان شاء الله. وتهلاو في رسانكم. وكنوجه واحد التحية كاع القلاليش والمتتبعين تاع القلاليش كاملين، المتتبعين تاعنا والمتتبعين كاع تاع القلاليش. واحد التحية كبيرة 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 لخويا كمال والوالدة ديالو والمراة ديالو وليداتو وجمال وحسنيه وبروفيسور وليداتو وامي فاطمة وبا جلالي واختي رتيبه وغيتا، ما ننساهاش بنتي غيتا. توحشتهم وحق الله العظيم يا توحشتكم. بحال كرهناش الصراحة يكونوا معانا، كرهناهمش يكونوا معانا، ولكن الظروف هي هذه، ما عندنا ما نديرو. العام الجاي ان شاء الله، العام الجاي ان شاء الله كل واحد والظروف ديالو، ما غاديش نقدروا العام الجاي ان شاء الله نهجموا عليهم كازا ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي بحول الله. لا بقينا بالحياة. كنوجه واحد التحية كبيرة للاخت كريمة حمدي وميمي وكاع المتتبعين ديالي، كاع اصاله توريه وكريمه وجديه وكلشي كلشي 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 كاع اللي نسيت سميتو. المهم كنوجه لكم واحد التحية كبيرة. بروفيسور تا هو نسيتي؟ لا ما نسيتوش، البروفيسور هو ووليداتو وكلشي كلهم قلاليش كلهم. المهم انا كنوجه تحية كبيرة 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 لكاع القلاليش والمتتبعين تاع القلاليش، واللي ما بغاناش يدو في الشوك، يدو في الشوك. موتو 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 موتو. ايوا خوتي اش غادي نقول لكم، انا ما سخيتش من فوزيه غادي تمشي غدوه. والله الا قبيلة مشيت قطعت لها ال billet، ما كنقطع ديك ال billet وقلبي كي انا ما كنبغيش الفراق، ولكن الفراق لازم علينا، هذه هي الدنيا، الفراق تاع الحياة هذه هي. انا اختي مليكة والله ما سخيت بك قسما بالله، لا انت ولا العائلة ديالك، الله يعمرها سلعه، فرحوا بيا والوليدات الصغار حتى هما ما سخاوش بيا. زعما الصراحة راه كتجلس مع واحد الانسان يعني غير شوية وهذا كيولفوك، راه صعيب باش تفارق معاهم والله العظيم. والحمد لله هذه هي الدنيا اختي مليكة. الحمد لله جيتي وشتي وجده وشتي، الحمد لله يا ربي. واحد تاع الشرق حوستي شوية، حواس ما خليتني مشيت. مرة اخرى ان شاء الله. كانت ناقصتنا رتيبه، mais معليش رتيبه كانوا عندها ظروف وحدين اخرين، مسكينه عندها ظروف حتى هي. كنعذرها الاخت ديالي رتيبه كنعذرها وكنسلم عليك واحد سلام عزيز حار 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 بحال الحبيبة ديالي من جوج بغال، من جوج بغال حتى لعندك الكازا. وكنقول لك حبيبه ديالي راكي في القلب، ما عمرك تنساي. انا اللي عزيز عليا عمري ما يتحيد من قلبي حتى تديني الموت. ونتمنى لكم ان شاء الله خوتي وخواتاتي. وانت اختي مليكة، يعني اختي مليكة سمحي لي قطعتك، راه ملي كتبغي شي حد، ملي كدير شي صديقه ديالها ولا هادي، راها من القلب بلا حتى شي حاجة قسما بالله. ملي كتبغي شي حد يعني هكذا شي صديقه ديالها راه كتبغيها من القلب، راه كديرها اكثر من الاخت ديالها، بحال مثلا اخت رتيبه، بحال القلاليش، بحال هذا. يعني الله يعمرها سلعه مليكة. كبرنا شوية، كبرت شوية العائلة الحمد لله. وان شاء الله حتى هما ان شاء الله شي نهار يجيو هنايا لعندنا للشرق الوجده، عاودنا نضيفوهم. مرحبا بهم اللي بغى يجي، او جاد القلب الكبير اخوتي العزاز. مرحبا اللي بغى يجي، الف مرحبا، واخا كنت ولا ما كنتش، وحق الله الدار محلولة في وجهكم. مرحبا بكم كاع القلاليش، كاع القلاليش كنقول لهم اللي بغى يجي للشرق، بغيت كنت ولا ما كنتش، مرحبا بكم. وكنتمنى لكم ان شاء الله عطله تكون ان شاء الله، اللي دوز ال vacances ان شاء الله، كاع الناس اللي في الخارج في الجالية ان شاء الله نتمنى لهم يكونوا دوزوا vacances زوين ان شاء الله. ونتمنى لهم عاود الرجوع ان شاء الله يكون بالسلامة ان شاء الله، بالصحة والسلامة يا ربي. وتطلبوا معنا ربي حتى حنا غاديين هاد اخر السيمانة ان شاء الله، نهار الجمعة انا غادي نقبض ال bateau ان شاء الله، نمشي غادي نقبض الطريق، ولكن ما نكذبش عليكم. ما سخيتي. ما سخيتش الصراحه، ما سخيتش. ولكن هذه هي الظروف، هذه هي الظروف. العزيزه. هذه هي. خوتي وخواتاتي، كنبوسكم، كنعطيكم واحد البوسه كبيرة خوتي وخواتاتي وجميع القلاليش، تحية كبيره. وهذه هي الدنيا، حتى العام الجاي ان شاء الله ونتشوفوا يا ربي، امين يا ربي، لا العمر طويل، الله يجعل ربي يوصلنا بالصحة والسلامة يا ربي. امين يا ربي. كاع الجالية ان شاء الله تدخل بخير وعلى خير، وهذه هي الدنيا، هذه هي الدنيا. ان شاء الله يا ربي. السلام عليكم اخوتي خواتاتي، وتهلاو في ريسانكم، ونتشوفوا من بعد ان شاء الله. واقيلا ندير لكم شي فيديو في الطريق ولا شي، الا كان راكم عارفه انا الا ما كنتش كنسوق راكم عارفين خصني نهار الاثنين نخدم، خصني ما كان غير جرا جرا في الطريق، خصنا نتعاونوا على الطريق انا والراجل باش نوصلوا في الساعة. انا 28 في الشهر غادي نخدم، نهار الاثنين ان شاء الله نبدا نخدم. ايوا المهم انا دقدقت ال vacances حتى النهار التالي، حتى النهار التالي ما خليتوش فين يريض. عندي 26 27 خصني نجري فيها في الطريق، عندي يومين تاع الطريق غادي نجريها باش نوصل ان شاء الله. ان شاء الله يا نهار الاثنين غادي نكون صباحه خدامه مع 9 ان شاء الله. ان شاء الله. وهذه هي الدنيا خوتي، ان شاء الله ربي يدير لي فيها الخير. امين يا ربي، امين. ونتمنى كاع الجالية ان شاء الله توصل على خير وبخير. وهذه هي خوتي، كنبوسكم بوسه كبيره، السلام عليكم، bye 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 bye. يلا خوتي العزاز، تهلاو في راسكم، غنمشيو ندورو شويه. كنبوس نور، كنعطي واحد البوسه كبيرة كبيرة كبرتي كبيرة لبنتي نور، وما نساكش بنتي نور، لا انت لا يسرى، وكنبوسك واحد البوسه كبيرة كبيرة كبيره، هذه بوسه من القلب لنور direct، نور direct، نور نور نور. ها انت يا لاله نور، البوسه ديال الملكة المجديه. كنقول لك راكي عزيزه وغاليه بنتي نور، وان شاء الله العام الجاي من نجي عندك ونديك تحوسي معايا ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. يا اختها سميتها هي ويسرى ان شاء الله، هي ويسرى. يلا بسلام عليكم اخوتي العزاز، فيديو واحد اخر ان شاء الله، و bye bye عليكم.